مين يتحمّل النتيجة بتاعة الأهلي أو الشكل بتاع الأهلي، هل يستروب والّا اللعيبة؟ مجلس إدارة عنده سوء تخطيط من قبل السيزون، راح جاب لعيبة أسماء وبأرقام فلكية عشان يعمل show أكتر ما يسد النواقص بتاعة الفريق بتاعه، ده رقم 1. 2 إن هو ما سدّش أساسًا نواقص، يعني غير الصفقات اللي أنت جبتها مش هاقول مكايدة، بس خلّيها إن أنت بتعمل show أو بتجيب أسماء كبيرة بتروّج لنفسك أو بتسوّق لنفسك، ما سدّدش النواقص نفسها. تاني حاجة من سوء التخطيط إن أنت عندك لعيبة ما لهاش أماكن. ففي لعيبة ما لهاش لازمة في الفريق، سواء بتنزل أو ما بتشاركش خالص، هم موجودين في القايمة بيعملوا إيه؟ تالت حاجة هو ملف المحترفين اللي فيهم 5 المفروض منهم 4 لازم يمشوا، منهم 3 بنسبة 90% ما بيشاركوش، ولو عايز تقيّم حجم أو ملف المحترفين عندك، شوف مين المهاجم عندك مثلًا تلاقي جراديشار وشريف، تخيّل إن في مهاجم أجنبي عندك بيقعد لمحمد شريف دكة، تعرف حجم المحترفين عندك واصل عامل إزاي. ده أول بند. البند التاني طبعًا مدرب اللي مش عايزين نستعجل في الحكم عليه، لكن مدرب من أول 5 ماتشات عنده مشاكل في 3 أو 4 حاجات هي أساس التدريب. أول حاجة عنده مشكلة في التشكيل، فهتلاقي دايمًا التشكيل اللي بيحطّوا فيه حاجة غلط، زي النهارده مثلًا طاهر وكوكا على حساب بن شرقي وشكري. تاني حاجة التوظيف، هتلاقي بيوظّف لعيبة في أماكن غير أماكنها، يعني أنت لمّا تلاعب زيزو في مركز 10 مركز مش بتاعه، وخسرته كمان على الطرف عشان لعبت طاهر. نفس الكلام عبد القادر، قُلنا عبد القادر بيستريح في الشمال أو هو في شمال، فأنت ما تلاعبوش في اليمين فيفضل متكتِّف، بعد كده ترجع تعوز تعدِّل، فعنده مشكلة في التشكيل، عنده مشكلة في التوظيف. تالت مشكلة عنده مشكلة في التبديلات، أنت لعيب زي ديانج النهارده من أحسن لعيبة الماتش خرّجته عشان تسيب كوكا في الملعب، أنت متعادل فخرّجت تريزيجيه. عشان مثلًا تنزّل قفشة بعدين عشان محتاج لعيبة تهاجم، ففي مشكلة برضه في التغييرات. رابع مشكلة عنده هي الشكل الفني، إن أنت بعد خامس ماتش لسه ما لكش أي شكل فني، فمدرب عنده ال4 مشاكل دول ما أعرفش المستقبل مع الأهلي عامل إزاي، يبقى مجلس إدارة، مدرب، آخر نقطة وهي اللعيبة. مش كل حاجة هتتشيّل للمدرب، أنت النهارده وصلت للجون كتير ولعيبة الquality بتاعها بتضيّع والجون فاضي، لعيبة بتضيّع وأنت بتباصي على خط الجون، اللعيب يضيّعها، لعيب بلانتي في الدقيقة الأخيرة بيضيّعها. فمش كل حاجة المدرب، مش كل حاجة مجلس الإدارة، لعيبة فاقدة للشخصية، لعيبة بتفكّر في نفسها كتير، لعيبة ما عندهاش روح ودوافع بتاعة الأهلي، فأنت محتاج تراجع نفسك في ال3 بنود دول أو في ال3 خطوط العريضة دول، وكل خط يتضبط.